السلام عليكم خويا، هذا انسان قليل وراجل. انت هشام بوقفه تجي تخدم عندي ولا عاد تروح هشام بوساط؟ هذا زعيم وقليل وقال انا متضامنين معاه الطلاب. والفقر مش عيب خويا، الفقر مش عيب، باش عيب على الرجال. المهم هذا راجل هذا الفقر jamais. البرنامج تاعك لا في البرنامج تاعك كما دخلتها كما دخلها في البرنامج. روح عندي كل مشي لك تلقى انا بدير بحصة باش يزعقوا لك الناس. صحيح، ولا نعطيك شرفيه من عندنا. كيما قال لك لا ليا، خويا نعطيك كيما قال لك لا يا ورانا. انا متضامنين كاع معاه. قول حاجة قول حاجة قول حاجة قول حاجة. ماشي عيب. ارجع حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. قال لك ناس بكري ولد الناس، ولد الناس، ولد الناس يشوف شا كاين في الراس، بصح ولد الراعي يشوف شا كاين فيك راعي. انا الحمد لله، انا هاد الناس اللي راهم يهضروا فيا بلي انا مريض وانا منا، انا الحمد لله اني بعقلي ونفهم كلش. بوقفه تولي عندي بوساط كي تخدم عندي جنده. هذا نعطيك قاشر لاكوس وتنعاود نعطيك قاشر مايك. خسارة عليك، خسارة عليك، خسارة عليك. هي طاقي طاقي. دير حصة حصة تاعك ديها قيسها بالزبل مع les hommes. هي dédicace 58 ولاية. partagez partagez.